قصة اليوم كيقول اسامة كتسمعوا بالسماوي، انا كنت فنان فيه، وصلت لدرجة احتراف بسبب الطمع ديالي غيولي السماوي ما كافينيش. كيفاش من شخص عادي دخلت لهذا العالم ديال السماوي وشنو طرا من بعد؟ احداث حقيقية وصعيب توقعها. هاد القصة غتعرفوا فيها كيفاش اي واحد فينا تقدر تقلب حياته كاملة في رمشه عين. قصتنا اليوم كتبدا مع اسامة 28 سنة، كيقول دوز الطفولة والمراهقه ديالي بحال اغلب الدراري، عادي، الدرب، دار، انسان طبيعي. كملت القراية، بديت نقلب على خدمة، مرة نخدم مرة لا، حتى بديت نولف العكز، بديت مقابلها قهوة، فيما كاين شي ماتش كتلقاني جالس متبعو، مرة الا لقيت شي bricole ولا شي لعيبة جيب بها شي مصيريف باش بنادم يتقهوى. واحد النهار انا جالس في القهوة ما عليا ما بيا، حتى كيبان ليا واحد الدري ولد الدرب، ولكن ما كيعمرش في الدرب، مرة كيبان، وسميتو خالد ولكن معروف بالشرقاوي حيت كنيتهم هما الشرقاوي. انا كنعرفو من الصغر ولكن ماشي شي معرفة حيت هو كان كبر مني بشي 6 سنين. المهم داك النهار بان ليا جا القهوة، سيد ضارب حطه مزيانه، مكانه، العيبات، الريحة، فلوس، وكيضرب شي سيمانه في الدرب وكيعاود يغبار تاني. شحال هادي كنت سامع شي هضره اللي كيمشي الشمال يجيب السلعة يعاود يفرقها للمحلات في كازا، كاين اللي كيقول بلي راه business، كل واحد اش كيقول. المهم انا سامع هاد الشاش ديال الهضرة ما نتاكد من والو. انا جالس طالع عليا الدنيا في الراس، كنت نمشي نجرب حظي معاه، واخا يكون ماشي business، كنت باغي اي حاجة ندخل بها الفلوس، راكم عارفين الشباب وداك الحماس باغي الفلوس في اقصر مده. ما عليناش، ومريح بوحدو، قلت نمشي ندخلو ما عرفتش تصدق. وداكشي اللي كان، مشيت عندو سلمت عليه، فين اخويا الشرقاوي، شاد الغبرة من هنا من هنا، نجي فاس. قلت ليه شوف اخاي انا قاصدك والمقصود الله، لي شوف سنين انايا وانا في الدرب، ما كاين الحظيه، ما كاين لا خدمة لا والو، كتغبر حتى تغبر كترجع كتلقاني في بلاصتي، شي حاجة نتحرك فيها معاك، خصوصا الا كانت بعيدة من هاد الدرب، دير اللي كان، انا صافي مقطع وراقي معيط عليها، يعني ما هامني والو. وزيد عليها حطني فاش ما حطيتيني، ما كاينش اللي يسيق الخبار في الدرب، اش كندير ولا مع من خدام. حاولت انه في ديك الدقيقة نعطي كاع داكشي اللي عندي باش نقنع الشرقاوي. اش غيطرا مثلا يقول لي لا انا اصلا ما خدامش، ما عندي ما نخسر. المهم الشرقاوي شاف فيا ويبتسم واحد الابتسامة خفيفة، قال لي ادخلتيني هاد الدخلة واعرة عندك ا اسامة، قال لي انا اصلا ما خدامش شي خدمة كما كتعرف، يعني في الاخر الشهر نتخلص ولا هادي. قال لي انا كنعرف نصور نهاري باقل مجهود وصافي. قلت ليه هادشي اللي بغيت انايا، عطيني غير راس الخيط. قال لي شوف، قال لي غدا مع ديك 5 ديال العشية جمع حوايجك شي sac صغير، قول لمالين الدار راه نمشي نخدم في شي مصنع ولا شي حاجة في طنجه، المهم حتى واحد ما يعرفك فين غادي ولا مع من غادي. قلت ليه صافي هناك الله. مشيت جمعت حوايجي، قلت لمالين الدار راه دبرت في واحد الخديمه في الشمال، دعيو معايا فرحوا مالين الدار. مشيت تلاقيت مع الشرقاوي، قال لي شوف غتسافر معايا سيمانه، عجبك ال plan هو هذاك، ما عجبكش غنخلصك في السيمانة ديالك، ترجع في حالك، تسد فمك، مريضنا ما عنده باس. قال لي بحال ضربتي شي bricole ورجعتي في حالك. قلت ليه صافي كون هاني. مشينا شدينا ال train حتى لمراكش، حنا غاديين في الطريق بدينا كنهضروا، قلت ليه واش هاد الخدمة كاينه في مراكش وشنو غنديروا زعما وهادي. الشرقاوي قال لي واش قد فمك قد دراعك، ما كتخافش وباغي تصوفي؟ قال لي صافي زيد معايا وغادي تشوف. وصلنا لمراكش، مشينا لواحد l'hôtel رخيص تمايا حدا جامع الفنا، عطاني واحد 200 درهم، قال لي هاك خلي هادي في جيبك لا خاصك شي حاجة ولا شي لعيبة. خرجنا تعشينا، ضربنا دويره في مراكش. قال لي شوف مع 2 ديال الليل غادي نبداو الخدمة، لبس احسن حطه عندك، الرويحه ديالك تبان مريقل، خصك تبان ولد الناس. وداكشي اللي كان، لبست وجدت راسي. قال لي هز معاك الشنطة ديالك، هزيتها، شدينا الطاكسي فين المحطة ديال مراكش، المحطة ديال الكيران. قلت ليه كيفاش القالب، واش غنمشيو عاوتاني نسافرو ولا شنو؟ قال لي اليوم انت ما غدير والو، انت غتشوف هاد الخدمة الجديدة كيفاش دايرة. قال لي عجباتك مرحبا، ما عجباتكش جلس سيمانه دور مع راسك في مراكش ورجع في حالك. قلت ليه مرحبا. وصلنا للمحطه، بداو تخاطفوا علينا صحاب راه واحد فاس راه واحد الرباط، كتكون باغي تمشي لمكناس كيصيفطوك هما العيون، كيكون باغي يبيع لك ديال العيون. قال لي الشرقاوي اجي معايا، مشينا لواحد القنت في المحطة ما فيهش بنادم، قال لي ريح هنا تنقول لك يلا. انا في راسي وليت كنقول هاد الشرقاوي هذا شنو غيختار علينا، شنو غيدير في هاد المحطة. بدا كيتسنى حتى دخل واحد الكار كيعمر في بنادم غادي يطلع من مراكش غادي للعيون يمكن. بدا كيعمر الكار تقريبا. قال لي الشرقاوي جمع الضحكة، تمسكن وتبعني وقف حدايا وما تقول حتى كلمة. طلعنا، بقيت واقف انا حدا ديك الحديدة ديال الكار ويبدا الشرقاوي واحد الخطبة عصماء باقا في ودني لحد الان. الشرقاوي بالهيبه ديالو الحطه والاناقه، يبدا ديالو الحطه والاناقه، يبدا السلام عليكم اخوتي في الله، الله يرحم لكم الوالدين، بغيتكم تسمعوا هاد دقيقة، الله يرحم لكم الوالدين، حنا ما جايين لا نبيعوا، ما جايين لا نسعاو، ما جايين لا نطلبوا، الله يرحم لكم الوالدين، تقطع بينا الحبل، حنا راه ولاد الناس، الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا مع هاد الشباب هادو، تقطع بينا الحبل، داو لينا فلوسنا، داو لينا التليفونات، داو لينا كلشي، حنا ساكنين في طنجة، بغينا فلوس باش نرجعوا، الله يرحم لكم الوالدين، الا كان شي واحد يقدر فيكم ينزل معانا يقطع لينا الكار لطنجة، والله ما ناخذ عندكم درهم، الله يرحم لكم الوالدين. شوفوا معايا هاد الشاب هذا، شوفوا معايا الدري هذا مسكين، الله يرحم لكم. المهم بقى الشرقاوي، انا تصدمت، شفت انا ديك اللقطة ما عرفتش واش غنزل ولا نبقى واقف. مرقت، الناس كيشوفوا في العينين ديالهم داك كاين واحد التعاطف، كاين اللي كيدير راسو ما مسواقش، كاين اللي كيهضر مع اللي حداه، ولكن كيرجع كيشوفوا في الشرقاوي لابس مزيان، كيشوفوا فيا تا انا لابس مزيان، الاناقة، هادو ما يمكنش يكونوا كيطلبوا، هادو اكيد تقطع بهم الحبل. المهم بقى الشرقاوي بحال هكاك، الناس ما تململاتش بزاف وداكشي، هو ما كيحبش، كيكمل كيكمل كيكمل. شوية الكار بدا كي démarrer ويطلع الكريسون، قال لي ولدي الله يفاجئها عليكم اخويا، راه غادي نزيدو، الله يفاجئها عليكم اخا ولدي. وهادي جبد من جيبو واحد 50 درهم وعطاه الشرقاوي. قال لي الشرقاوي الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. وهادي قال لي نضرب اخر دوره في الكار، الله يرحم الوالدين، وغادي ننزل. مشى ضرب ديك الدورة، كلشي بدا كيجبد، اللي 20 درهم، اللي 50 درهم، اللي هادي، اللي يعطيك صرف 10 دراهمات وكذا، اللي كيبدا يتردد. الشرقاوي هو غادي كيدور في الكار ما كيسكتش، واحد الثقة في النفس، واحد هادي، ويشوف البنادم في عينيه، كيشوف لهم في عينيهم. صافي نزلنا من الكار، نزلنا، انا شفتو جمع الفلوس اصلا مع النزله مع داك الكريسون تلاقى معاه تمايا، مع مد ليه الشرقاوي 100 درهم. عاد فهمت انا بانه داك الكريسون ديك 50 درهم اللي عطاه الشرقاوي غير باش الناس يتعاطفوا معانا حنايا، يعني راه معروفة ديك القضية بيناتهم. دخلت لواحد العالم اخر ما كنت فاهم فيه والو. صافي نزلنا، الشرقاوي جبد الفلوس طق طق طق، حسبهم خشاو في جيبو، قال لي صبر واحد شوية. جا الكار الاخر طلعنا ليه نفس الديكور، الكار الثالث، الكار الرابع. انا من بعد صافي بانوا لي الفلوس، زدت انا بديت نبكي تمايا. ملي كنطلعوا الشرقاوي بدا يدوي، انا كنبدا كنخص، الناس كتزيد تعاطف. سالينا مع ديك 5 ديال الصباح ولا هادي، قال لي زيد فحالك. مشينا للوطيل، حطينا الفلوس كنحسبو تمايا، الحلقة صحيحه. قال لي الشرقاوي شوف، قال لي انا دابا ما غاديش نقسم معاك، ولكن غنعطيك فلوس مزيانه. قال لي ولكن من بعد تعلم الحرفة، وراه هادي ماشي هي الخدمة ديالنا. قال لي راه فاش كنسافر انايا كنزل في شي مدينة كندير الليلة الاولى ديالي هي المحطة، ولكن الخدمة ديالي الاصلية هي السماوي. قال لي دابا انت اللي شتك ود الوقت و capable، ماشي شي واحد اللي هادي وما تشوكيتيش فاش مشينا للكار وتعاملتي في شكل. قال لي صافي انايا انت غتخدم معايا في السماوي. قلت ليه كيفاش السماوي؟ قال لي شوف، مشى جبد الشنطة ديالو، جبد منها شي جلال بقدام، دوك الشعبات جلال بحال هكا. قال لي قيس شي وحده، قيس وحده جاتني مقزبه شوية وهاديك. قلت ليه شي وحده جديدة؟ قال لي شوف لا، قال لي خصها تكون قديمة. المهم قيسها بسها وهادي دايزه ماشي مشكل، واخا قصيرة شوية دايزه. قال لي شوف، قال لي دابا غنبداو نمشيو للدواور، كاع الدواور في النواحي ديال مراكش غنبداو ندورو عليهم دوار بدوار. قال لي كنمشيو تمايا كندورو على الديور، حنا شرفه، حنايا ولاد الجواد، حنا شرفه، حنا هادي. قال لي غتمشي معايا تما وغادي تفهم ال plan كيفاش داير. مشينا بحوايجنا العاديين الصراحه، وصلنا للدوار، مشينا لواحد القنت، لبسنا علينا دوك الجلالب ديالنا مسائل صافي، بدينا كندقو على الديور. حنايا شرفه، حنا ولاد جواد، تعاونوا معانا باش ما كان، تعاونوا معانا باش ما سخاكم الله. هادي كاين اللي كيعطيك مسكين 2 دراهم، درهم، كاين اللي يعطيك شوية السكر، كاين اللي كيعطيك كاس الماء وتمشي في حالك. المهم كل واحد، حنا ما همناش هادشي كامل. الشرقاوي كيديروا ال plan ديالهم، غاديين بحال هكاك سير من هنا من هنا حتى كنلقاو شي دراري صغار كيلعبوا. قال لي الشرقاوي ها هي الهمزة دابا. مشى عند دوك الدراري الصغار ويجبد واحد بيمو من عندهم واجدو، جبدو شي فانيد بدا يفرق عليهم. الدراري الصغار فرحوه هادي ويسولهم، قال لهم واحد السيد ساكن في الدوار، راجل كبير شوية، عايش هو ومرته، ما عندوش الاولاد. قال لي جايين عنده ما عرفناش الدار. لقات واحد الدري قال لي واش علي؟ قال لي الشرقاوي ما عرف سميتو. قال لي داك الدري كاين علي وكاين العربي. قال لي هادو هما اللي ما عندهمش الاولاد، مجوجين ولكن ما عندهمش الاولاد. صافي قال لي الشرقاوي نعت لي ديورهم، نعت ليه الدري كذا. قال لي نمشي معاكم؟ قال لي لا لا ابقى. قال لي اسامة تبعني. مشينا دقينا على داك الدار ديال علي، هو باش بدينا. بدا يضرب الشرقاوي في البندير، اعاونوا هاد الشرفة باش ما سخاكم الله، صدقه ورحمة للوالدين. المهم بدا يدق للدار، انا كنشوف وكنتعلم. طلعت المراة قال لها الله يرحم الوالدين ما بغينا والو، بغينا شي شريبات الماء الله يسقيك من ماء الجنة. قالت لي المراة واخا. نزلات جابت قرعه ديال الماء، قال لي جي بعد حدا الباب شوية، بعدنا من حدا الباب. جات المراة قرعه الماء كويس، عطات الشرقاوي. المهم المراة باغا تزيد في حالها، قال لها حنا شرفه جايين من بلاد بعيدة، ولكن هذيك بنت الحرام اللي دارت لكم داكشي باش ما تولدوش راه هي من عائلتك ماشي من عائلة راجلك. المراة هي توقف، وقفات بدات تشوف فيه. قالت لي باش عرفتي هادشي؟ قال لها شوفي، قال لها حنا راه شرفه، راه حنايا راه اصلنا من ما عرفت فين كذا. بدا يعطيها، يهضر من هنا يهضر من هنا يهضر من هنا شوية، ويقول لها جيبي لي شي لبس ديال راجلك يكون موسخ ما يكونش مصبن، جيبيه لي انا نبخرو لك دابا نحيد لكم هادشي. مشات المراة كتجري فرحانة، مشات طلعات للدار، جابت واحد التيشورت بيض ديال راجلها، عطاتو الشرقاوي، بدا يبخر الشرقاوي بدا يبخرو. قال لها هادي اللي دايرة لكم هادشي راه ما دايرهاش لكم على الولاد، قالت لي دايرة لكم حتى على الرزق. قال لها ما تبقاو تجمعوا ما تبقاو ديروا حتى حاجة. قال لها شوفي سيري جيبي كاع الحاجة الغالية عندك في الدار وحطيها في هاد التيشورت هذا اللي بخرتو وحزميها، لويها حزميها بحال هكا وجيبيها. قال لها ذهب، فلوس، فضة، اي حاجة. قال لها نبخرهم ليك وكما جبتيهم غادي تديهم. مشات المراة طلعات جمعات الذهب، جمعات الفلوس، جمعات كلشي، هي تجيبهم الشرقاوي. الشرقاوي بدا يبخر فيهم يبخر فيهم يبخر فيهم. قال لها هادشي كاع اللي عندك؟ قالت ليه كامل داكشي اللي عندي. ويقول لها لا لا لا. قالت ليه كيفاش؟ قال لها راه كاين واحد الخاتم طايح عندك في البيت على اليمين. قال لها قلبي تما على اليمين في الارض غتلقاي خاتم تما، جيبيه تا هو خصو يدار معاهم، ولا هادشي كامل ما عنده فايده. مشات المراة تجري تقلب على الخاتم. قال لها الشرقاوي زيد في حالك، زدنا حنايا ما كايناش جرا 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 جرا، هربنا من الدوار، بدلنا حوايجنا، حنا نزيدو في حالنا. كانت هذه هي الدخلة ديالي للعالم السماوي. وبدينا ندورو على الدواور، ازيدك يا الدوار، نمشيو لهاد الدوار، نمشيو لهاد الدوار. المهم درنا الفلوس، درنا العاقه، كاين الصغير الصباح لابسين القشابات ولابسين الجلالب، وبالكين كنقولوا حنا ولاد باب الله، وبالليل ما كاينه الزهو والنشاط. بقينا بحال هكاك مده. واحد النهار غيبدا يتبدل كاع هادشي، ملي غتجي واحد l'appel الشرقاوي، جاتو ديك المكالمة، قالوا لي ودي راه الوالدة ديالك مريضه، مريضه في السبيطار. رجعنا للدرب، رجعنا، انا مشيت شفت مالين الدار، الشرقاوي مشى يشوف امو في السبيطار. صافي دوزنا ديك المدة، قلت نيت بنادم يرتاح واحد شوية. المهم موت الشرقاوي طولات في السبيطار، انا بداو الفلوس كيقلالو عندي، مالين الدار ولاو يقولوا واش انت مازال باقي congé. صافي بدات كتكثر الهضرة، زيد عليها انا بحال صافي تبليت انا بالسماوي، جاتني ساهله ساهله انك دير طلاسين عباد الله، دير ليهم ديالهم بكل سهوله. كتقول ليه سير جيب ليا فلوس، كيمشي يجيب لك فلوس. صافي وليت محترف. مشيت عند الشرقاوي قلت ليه واش مازال ما غتحرك؟ قال لي مازال. قال لي انا غنبقى مع الوالده حتى صباح. قلت ليه الله يشافيها، قلت ليه انا غنمشي بوحدي. قال لي الله يسهل عليك. شديت الكار مشيت لاكادير، نزلت شديت واحد l'hôtel تمايا، جلست مع راسي قلت غنشوف شي دوار نبدا الخدمه. مشيت لواحد الدوار في النواحي ديال الشتوكه، كما ديما لابس قشابه، عاونوا هذا ضيف الله، الله يرحم الوالدين. هادي ديما كنقصد الدراري الصغار، كنبدا كنسولهم كنجبد منهم الهضره. لقيت شي دراري صغار كيلعبوا تما، كانوا دريات بنات. قلت لهم شكون عندكم كاين في الدار؟ قالوا راه كاينه ها ماما وكاينه عمتي. قلت لهم خوكم ما كاينش؟ قالوا لي لا راه ما عندناش خونا. قلت لهم باكم ما كاينش؟ قالوا لي لا راه بانا راه في الخدمه. صافي مشيت دقيت على الدار، نزلت المرا، السلام لالا هادي انا راه شريف وكذا، من هنا من هنا. كاس الماء، جابت الماء. ديما في الاول كطلب منه شي حاجه ساهله، ملي كيجيبها لك مثلا كاس الماء ولا شي حاجه اللي ساهله اي واحد يقدر يديرها، صافي ملي كيديرها اول مره بحال قلتي كتفتح واحد الباب، ملي كطلب منه شي حاجه كبر كيديرها بلا ما يتردد، حيت déjà هو بنا معاك واحد ال contact. هادشي تعلمته انا من الشرقاوي. صافي كاس الماء، جابت كاس الماء. قلت لها لالا عندك السيده في الدار هي اللي دارت لك داكشي باش ما يجيكش الولد. قالت لي كيفاش؟ قلت لها راه هادشي اللي كاين. صافي نفس القضيه، جيبي ذهبك، جاب دابا تبخر مشى. انا وصلت فيا الزعامه تا ما بقيتش كنمشي تا للدواوار ولا وليت نيت في وسط المدينه. بحال واحد النهار واحد السيد غادي هو ومو كيهضروا، قال لها راه العرس غدا وهادي، وكان كيوجد في العرس تالف. مشيت انا شنو درت؟ ضربت ليه الدوره، مشات مو ما عرفت فين دخلات، دزت من حداها قلت ليه اماك كتخمم؟ دار فيا قال لي شنو؟ قلت ليه اماك كتخمم؟ سكت. قلت ليه شوف غاكون هاني كاع داكشي غيدوز بخير وعلى خير، ولكن اجي نقول لك واحد الحاجه، سير جيب بيضه عندك مول الحانوت وانا نشوف لك واش كلشي يدوز بخير ولا لا. مشى جاب البيضه، انا عندي بيضه اخرى، بدلت ليه هذيك البيضه اللي جاب بالبيضه اللي عندي وانا داير فيها المداد. ملي تحلات نزل داكشي اللي فيها لداخل كحل. السيد داخ ما فهم والو، كيفاش نحيد لك هادشي؟ ما راه داكشي اللي عندك. خديت ليه داكشي اللي عنده، قلت ليه سير جيب ليا عاوتاني. مشى فين مشى، زدت انا في حالي. صافي انا اندمجت في داك العالم ديال السماوي، وليت شي حاجه ساهله كتجيب بها، واخا ما بقاش خاصني الفلوس، ولكن عجبني داكشي. ولكن كلشي غيتبدل ملي غنمشي لواحد الدوار. مشيت لواحد الدوار في النواحي ديال سوس، مشيت كندور في داك الدوار كما العاده، كنشوف الديور مدلوح عيني يعاونوا هاد المسكين هادي من هنا، تا عرفت بان كاين واحد السيد عايش هو ومرتو تمايا، راجل كبير. قال لي راه مريض وهادي. قلت انايا غنمشي نستغل داك سميتو باش نصب عليه بشي طريقه. مشيت عنده، السلام السلام، كاس الماء هادي، كلشي نفس الطريقه ديال ديما. جبت هذيك البيضه حليتها، خرج داكشي كحل. تا ساليت قال لي ولدي شوف نقول لك جوج هضرات، انت باغي دير ليا القليل وانا عندي ليك الكثير. قال لي ها انت شفرتيني وصبتي عليا. قلت لي لا حاشا ولله انا راه شريف. قال لي شوف، قال لي كنا شرفه. قال لي ها انت ديتي ليا مثلا ديالي، قال لي انا عندي لك الكثير، قال لي عندي لك همزه عمرك ما تنساها في حياتك. قلت لي كيفاش؟ قال لي اجي دخل معايا الدار داك كاس اتاي ونشرح لك كلشي. مشيت دخلت، قلت داكشي تا الفضول ديالي، قلت اكيد هذا ملي سميتو ما غيجيش ويقول هاد الهضره هكاك. دخلت هادي، قال لي شوف، قال لي انا راه الحاج حسن، قال لي راه معروف كنخرج انا الكنوز، قال لي وكاين واحد الدفينه وعندي الموضع ديالها، عندي كلشي ديالها، قال لي باش نخرجوها قال لي خاص لي يعاونني. قال لي دابا انا راه كبرت في العمر وهادي، قال لي شفت فيك نتايا شاب عندك. ديك الجرأة وعندك هادي، ما خايفش وكذا. قال لي اللهم فيك، قال لي تعاوني فيها نخرجوها. قلت لي مرحبا. قال لي ولكن شوف، من الاول نقولها لك، الا كان فيك شي دغل ولا شي نيه ماشي هي هذيك، راه ما غاديش نقدروا نخرجوها. قلت لي لا، كون هاني الحاج حسن. قال لي صافي. قال لي دوز واحد سيمانه ورجع عندي. داز السيمانه رجعت عنده، سلام سلام. قال لي راه يلا وجدت البخور ب 66 كشيفه. قال لي هذا البخور هذا غالي، داير تقريبا شي 8 ديال المليون. ايه. قال لي راه مشيت بعت واحد الارض كاينه عندي، جبت هاد 8 المليون باش نشريو بهذا البخور. قال لي اليوم بالليل غنمشيو باش نبدا نعزم سميتو، انت غتجي معاك الفاس وتبدا تحفر. قلت مرحبا. مشينا، بدا كيدير داكشي، كيرش، كيقرا، كيدير واحد شي خطوط، شي تخربيق. انا كنتسنى غاز داك الفاس، كنتسنى نبدا نحفر نجبد انا الكنز، انا هادشي اللي هامني. يبخر يبخر يبخر، البخور الاول، البخور الثاني، البخور الثالث، جميع انواع البخور بخرهم تمايا. غتقول ما عرفت شنو غيخرج. انا كنتسنى بداك الفاس، كنقول ها طلقنا، نقول لي بدا تحفر. المهم سالا وقال لي شوف، قال لي الا كانت في نيتك غرام ديال الغدر، قال لي راه ما غاديش نقدروا نجبدوا الكنز. قلت ليه كون هاني، انا في الداخل ديالي راجل كبير غنعطيه صراحة، غادي نعطيه شي طرية ولكن غندي كلشي. قلت ليه كون هاني ما تخافش. قال لي بديت بسم الله، طاق، كنحفر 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 كنحفر. واحد اللقطة بحال بديت بحال ما كنقول هذا واقيلا راه كيخربق، غنحفر غنلقى الذهب. داكشي اللي كان شوية بديت كنضرب، كنحس الفاس كيرجع بشي حاجة في شكل. ملي بديت كندقق مزيان كيبان لي داكشي كيبري ذهبو. انا بديك الفرحة ديالي جهلت على داك، شاد داك الفاس وكنضرب بحال هكا. شوية حتى كنحس واحد الدقة باق، بان لي واحد الضو بيض، ما عقلتش على راسي فين كاين. غد ليه كنصبح كنلقى راسي فوق سداري في الدار ديال من الدار ديال الحاج حسن، جالس، لقيتو جالس حدايا. قال لي كي بقيتي شوية؟ قلت ليه الحمد لله شوية، انا ما فاهمش اشنو طرا. قال لي الشيء اللي قلت لك، قال لي راه قلت لك الا كان فيك في نيتك الغدر، غرام ديال الغدر، راه غيطرى عليك هادشي. قال لي عييت ما نوصي فيك، قال لي ولكن نتايا ما تستاهلش هادشي كامل. قال لي بقى عندي واحد 3 ايام تتبرا وسير فحالك. قال لي خسرت فلوسي وخسرت. قلت لي فين هو الكنز؟ انا شفتو بعيني، فين هو؟ قلت لي واش بغيت نصب عليا ولا؟ قال لي لا، قال لي والله ما نصب عليك ولا. قال لي هذاك الكنز ملي انت نيتك فيها الغدر، داك الحارس ديالو واللي ضربك ديك الضربة ما عقلتيش انت على راسك، حنايا هربنا وملي رجعنا الكنز ما كاينش، كينزل لتحت. ملي كيطرا بحال هكاك كيعاود ينزل لتحت، خصنا نشريو البخور من الاول ونعاودو نديرو داكشي كامل من الاول. قلت له نعاودوها. قال لي انا ما صافي، قال لي ما، قال لي انا ارضي بعتها على قبل هذا، كيفاش غادي نعاودوها؟ نط انا قلت لي شوف، قلت لي انا غادي ندبر فلوس. قلت لي شحال خاصك؟ قال لي 8 المليون ديال البخور. قال لي صافي. مشيت انايا كانت عندي تقريبا شي 5 المليون، مشيت تسلفت عند واحد راجل خالتي 3 المليون، عند 3 المليون، رجعت جبت هذيك 8 المليون ديتها لبو حسن. قلت لها هاهي 8 المليون ديال البخور. قال لي مرحبا. قال لي غدا الصباح، قال لي بات معايا الليلة، غدا الصباح نمشي نجيب البخور. وكان بو حسن ديك الساعة كاينه عايشه بوحدو، مرتو صيفطها، قال لي راه صيفطها عند عائلتها. بت ديك الليلة حتى الغد ليه الصباح، قنا فطرنا. قال لي با حسن نمشي نجيب البخور. قلت لي نمشي معاك؟ قال لي ريح، قال لي ريح انت في الدار معزز مكرم. قلت له، قال لي الناس اللي كنتعامل معاهم ما كيتعاملوش مع البراني، قال لي هادشي راه خطر. قلت ليه مرحبا. مشى، بقيت مريح في الدار كنتسنى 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 في با حسن، كنتسنى في با حسن، والو. وصلت العشية والو. قلت انا ياك ما طرات لي شي حاجة، ياك ما شفروا لي الفلوس، ياك ما. بقيت نتسنى نتسنى، وصل الليل جا واحد البرد، مشيت كنقلب على شي غطا باش نتغطى من داك البرد، والو ما لقيتش. دخلت للبيت ديال با حسن كنقلب هكا في الماريو، ماريو خاوي ما فيه لا حوايج لا والو. وهايلي شعلت البوطه، البوطه كاع ما خدامه. واه كيفاش دوزت ديك الليلة كنتسنى فيه، دابا يبان دابا يبان دابا يبان دابا يبان. حتى الصباح خرجت قدام الدار كنقلب، تلاقيت مع الجار ديال الحاج حسن. السلام السلام، من البارح ما بانش الحاج حسن، عندك عليه شي خبار ولا؟ قال لي رانا اللي كاري ليه ديك الدويره. قلت ليه؟ قال لي راه با حسن مخلصني انا في الشهر كامل، ولكن قال لي راه نقدر نخرج في اي لحظة قبل الشهر ما يسالي. انا في ديك اللحظة تشوكيت، ما فهمت والو. او وداكشي اللي كنديرو لعباد الله يدار لينا، الفيلم كامل اللي دار ليا با حسن مكتوب ولا كيفاش؟ شنو غيطرا؟ هو انه النهار اللي كنا باش غنجبدو الكنز، با حسن معاه واحد اخر، هذاك الواحد اخر خلى حتى بان ليا انايا داكشي هما اللي حاطينو، هداكشي ديال ال nickelage والنقره حاطينهم تمايا، غير بان ليا انا داك اللمعان ديالهم ضربني هذاك بعصا، داروا ليا البنج على نيفي، ما عقلتش على راسي غيبت. هي باش مثلوا عليا الفيلم كامل وداو ليا 8 المليون. رجعت في حالي لدارنا، كملتها، قطعت مع السماوي، حيت حسيت بعباد الله كيفاش كانوا كيحسوا. ان شاء الله نتلاقاو في حلقة جديدة، ما تنساوش التعليق على القصة، like و subscribe.